جرى الوقت بطبيعة الحال الموضوع طويل في الحقيقة. هو هذا الوضع الذي أمامكم اليوم اللي تشوفوا فيه، وهو وضع الطاقة العالمي. كما نرى أن هذا الوضع يتميز بتقريب توالي كل مدخلات البترول في الدنيا الطبيعة. ومن الحين لآخر نتحول من العربية للفرنسوية إذا كنت ترجمها. La nature n'a pas doté toutes les parties du monde avec les mêmes avantages énergétiques, surtout en matière de pétrole. راهو أن الشرق الأوسط أساساً هو المكمن الكبير الذي يقع فيه البترول. لما نشوف في أعلى الصورة على اليمين الصورة تقريبا ما بقي في هذا العالم من إنتاج بترولي يصل إلى تقريبا 1300 مليار من برميل بترول. لما نشوف أنه راوى أنه تقريبا 1250 منهم متواجدين في 100 دولة فقط، وأنه 70% من كل هذا موجود في الشرق الأوسط. لا أنظر كثيرا إلى البترول اللي موجود في إفريقيا لأنه بترول حديث بالحقيقة. أكثر البترول اللي وجد في بداية الأمر هو بترول الخليج وبترول أمريكا الجنوبية وبترول أمريكا. أما هذا البترول وهذا البترول فهو بترول حديث، مش هو اللي كون القوة الاقتصادية والعسكرية والصناعية للولايات المتحدة. في بداية الأمر كان أمريكا تسيطر على بترول أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية وبترول الشرق الأوسط، وهو الذي جعل منها قوة عظمى، نظرا لأن تقريبا من سنة 1880 لما اكتشف الإنسان المحرك الحراري وهو يعوض المحرك البخاري، وقع استعمال البترول بصفة مكثفة في الولايات المتحدة، ونتج عنه تطور صناعي كبير. وكتطور صناعي صناعة السيارات تعرفوه، والتطور الصناعي جلب كذلك بناء قوة مالية كبيرة ثم قوة عسكرية اللي خلت الولايات المتحدة تعم على العديد من بقاع العالم أو تبسط نفوذها على الأقل في نطاق سيطرتها على البترول في العالم. كما نشوفوا زاد كذلك في هذه الخريطة أن أماكن البترول الكثيرة هي موجودة في مناطق بعيدة عن مناطق أخرى اللي ما فيهاش بترول بالضبط، كما أوروبا مثلا أو حتى آسيا. هناك أماكن موجود فيها البترول بكثرة وأماكن ليس موجود فيها البترول. وهذا سيترتب عليه ما نرى. البترول مادة استراتيجية، وكل مادة استراتيجية ما دامها لا تتحرك لا تحدث أمواج جيوسياسية، لكن حالما تتحرك تحدث مشاكل جيوسياسية وتخلق تنافسات في الدنيا. نشوفوا أن البترول اللي موجود في أماكن حمراء هذيك، ولكن الأماكن الخضراء هي أماكن مفتقرة للطاقة، وبالتالي فالبترول لازم يمشي من الأماكن اللي موجود فيها البترول إلى الأماكن
التي لا يوجد فيها البترول، وهذا معناه أن البترول يجب أن يتحرك. إذا تحرك البترول فهو يخلق مشاكل جيوسياسية. لو كنا نشوف البترول الأمريكي بتاع أمريكا الشمالية أو البترول الروسي أو بترول حتى الوقت الحاضر بترول أمريكا الجنوبية، ما يخلقش برشا مشاكل جيوسياسية لأنه لا يتحرك، قاعد يستغل في مكانه، ما يدورش. باش ينجم يدور هالبترول هذا ما عندوش تأثير جيوسياسي في روسيا لأنه أكثر مستغل على عين المكان. كذلك البترول بتاع جنوب أمريكا اللي هو يدور في حلقة مغلقة حول أمريكا اللاتينية، وبالتالي فهو لا يتحرك ولا يحدث مشاكل، ولا حتى البترول الأمريكي كذلك كيف فهو مستهلك على عين المكان ولا يحدث مشاكل جيوسياسية. ما يبدأ يحدث البترول مشاكل جيوسياسية إلا إذا كان بدأ يتحرك. وهنا نشوفوا أن الأماكن اللي فيها البترول لابد أن يتحول البترول إلى المناطق التي فيها استهلاك ولا توجد فيها طاقة، وحالما يتحرك ذلك البترول تصبح هناك مشاكل. فالمضيقات تصبح عندها معنى كبير كما مضيق هرمز ومضيق باب المندب ومضيق جبل طارق ومضيق ملقا كذلك في آسيا. المضيقات اللي ما كانش عندها أهمية أصبحت عندها محتوى جيوسياسي كبير، لأن البواخر البترولية تمر بتلك المضيقات وهي تمثل خطر. ومنين جاي la géopolitique du pétrole, elle vient à partir du moment où, n'est-ce pas, votre matière stratégique énergétique, dès qu'elle se déplace, elle commence à affronter des risques. Quels sont ces risques? Ils sont multiples. Il peut y avoir un accident en mer. Il peut y avoir كما حصل في السواحل الصومالية منذ عامين أو ثلاثة. ينجم يحصل زاد كذلك أنه فما détournement de tankers لأسباب سياسية أو حروب اللي تمنع تنقل البواخر البترولية الحاملة للبترول إلى محطاتها، وبالتالي يلزم هذا أن تكون هناك حراسة في مناطق المضيقات، ولكن كذلك على طول الطرق البحرية التي يمر منها البترول. وأكبر طريق بحرية اللي يمر منها البترول اللي نعرفها هي هذه الطريق اللي تبدأ تقريبا من غشقر إلى بحر الصين. وكما نرى هنا أن الأساطيل البحرية سواء كان الأمريكية وإيراني أو الأسطول الهندي والصيني، كلهم هذول يمشيوا في المناطق هذيك ممرات البترول. وتلتزم ولازم أن يكون هناك تواجد عسكري بحري كثيف جدا بحماية عبور البواخر من تلك المناطق، كما أن ينتج عليه الحركية هذه من جنوب إلى الشرق. Ils apparaissent aussi des zones de perturbation, des zones d'instabilité qui sont aussi alignées dans le sens est-ouest, qui est le même sens que le déplacement du pétrole. زيادة على الاستراتيجيات تاع مراقبة المضيقات ومراقبة كذلك الطرق البحرية في الدولة، فما أماكن عدم الاستقرار اللي تقع في المناطق اللي موجود فيها البترول خاصة، واللي تجعل وأنه هالمناطق هي بتاع عدم الاستقرار هي زاد كذلك في حد ذاتها مناطق يكون
l'orientation est-ouest dans le même sens que le déplacement du pétrole. Mais plus que ça, كذلك أن الحراسة الأمريكية في هذه المناطق والمحاصرة لحماية هذه المناطق هي كذلك في اتجاه est-ouest, comme on le voit ici. فيما يخص توسيع الحلف الأطلسي، الحلف الأطلسي حتى هو يتوسع في نفس الاتجاه، وغايته هي أن يفصل ما بين الاتحاد السوفيتي والصين إذا كان ممكن، ويعزل هذه المنطقة اللي هي أكبر خزان في البترول من الدنيا. ثم توجه إذن عام بصفة عامة، سواء كان في نطاق الحلف الأطلسي أو في القوات المتحركة في البحر، هو عزلة الشرق الأوسط بما فيه من خيرات بترولية عديدة. وإذا كان ممكن il fallait repousser tout danger, toute possibilité de contact avec cette zone vers le nord quand il s'agit de la Russie, vers l'est quand il s'agit de la Chine. Et l'idée du grand Moyen-Orient, n'est-ce pas, et l'Afrique du Nord, غاية منه هي justement تكوين أو حماية هذه المنطقة من أي تدخل روسي أو من أي تدخل صيني في هذه المناطق. والهاجس الكبير بالنسبة للولايات المتحدة اليوم هو إمكانية أن تصبح الصين القوة العظمى في الدنيا، وهذا في الحقيقة حتى من ناحية الاستشراف الواقع اليوم متوقع في خلال تقريبا 20 سنة عقدين. أن فما برشا عوامل تدل وأنه الصين قاعدة تتقدم بسرعة، لا فقط من الناحية الاقتصادية ولكن كذلك من الناحية العسكرية، بينما هناك تراجع مستمر بالنسبة للولايات المتحدة اللي معناها بعد ما كانت تحوس في الدنيا كلها من كل مكان. Il y a une tendance aujourd'hui pour que les États-Unis reviennent sur eux-mêmes et s'isolent en quelque sorte dans leur environnement qui est américain et pacifique. Et si vous vous rappelez peut-être خلال القراءات بتاعكم وانه il a fallu beaucoup d'efforts de la part de Churchill pour convaincre les États-Unis, n'est-ce pas, d'entrer en guerre contre le Japon. Et on dirait même que Pearl Harbor a été en quelque sorte organisé plus ou moins directement par les Anglais pour forcer les États-Unis à venir en guerre, parce que les États-Unis avaient cette tendance isolationniste à l'intérieur même de leur pays. Mais on dirait que il y a une tendance maintenant aux États-Unis de revenir sur eux-mêmes et se dégager du reste du monde, et en particulier concentrer leurs efforts sur le bassin Pacifique. Le bassin Pacifique qui contient aujourd'hui à peu près les 2/3 de l'humanité, et c'est le bassin qui enregistre aujourd'hui en moyenne entre 7 et 8% de croissance, si ce n'est plus quand la Chine était dans ses meilleurs moments. Alors, cette énorme croissance et cette énorme démographie a fait que le bassin Pacifique devient, sur le plan économique et commercial, la zone la plus importante du monde. Et les États-Unis ne veulent pas laisser cet espace-là, n'est-ce pas, libre seulement à la Chine en particulier, et probablement l'Inde, mais surtout à la Chine. Alors, il fallait que les États-Unis se replient sur le bassin Pacifique, et pour cela, ils sont en train de se redéployer بعد ما كانوا بعد الانهيار الاتحاد السوفيتي مشاو انتصبوا في كازاخستان وانتصبوا في طاجيكستان وعملوا حتى قواعد عسكريه هناك، لكن ما نجحوش تحت المحاصره الروسيه لتلك البلدان. ويظهر الان وانه تقرر يدين انه يخرج من المنطقه ديك بتاع اسيا الوسطى ويركزوا امورهم على المحيط الهادئ. لكن باش ينجموا يركزوا
على المحيط الهادي معناها مش يخففوا حضورهم في الشرق الاوسط، واذا كان خففوا حضورهم في الشرق الاوسط فهذا خطر كبير على المناطق البتروليه اللي مش تبقى مفتوحه اذا لاي تدخل اما روسي او صيني. وبالفعل في الحقيقه شفنا معناها وقتنا دوبا بالذات امريكا ترخ شويه وما عادش عندها حضور كبير في الشرق الاوسط. شفنا كيفاش روسيا في ظرف ساعات مش حتى ايام اغتنمت الفرصه باش هبطت في الشرق الاوسط لتطل على هذا الحوض الكبير من البترول. فاصبح اليوم حضورها في سوريا هو على الحدود تقريبا مع الحوض الكبير من البترول. هذا من الاسباب اللي خلت الامور تتأجج في المنطقه بين الامريكان وبين الروس. لكن المشكل هو في الحقيقه اعمق